السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخواني في هذا الفيديو. غادي نتكلم لكم اليوم على عملة مغربية وهو الدرهم المغربي للملك الراحل محمد الخامس رحمه الله. هذا الدرهم يا إخوان قطعة نقدية جميلة الشكل، ولها قيمة قطعة نقدية ممتازة ولها ذكرى. ما علينا يا إخوان، ندوزو للوصف العملة. أولا تابعوا الفيديو إلى الأخير من فضلكم. إلا بغيتي دير معلومة الوصف لهذه العملة النقدية: الوزن 6 الجرام، والقطر لهذه العملة 24 مليمتر، والسمك 1.63 ملم. شكلها دائري، وسكت على شكل عملة، لأن فاش نشدوها ونقلبوها هكا على هاد الاتجاه تعطينا الواحد الفوق، كتسمى فراب موني، فراب ميداي كيكون العكس. أما الصورة للملك الراحل في الوجه الأول، وكتابة بالعربية على اليمين واليسار: محمد الخامس والمملكة المغربية الشريفة. والوجه الثاني نجد شعار المملكة المغربية، نجمة في الوسط، والسنة بالعربي والهجري، ميلادي والهجري 1960 1380. والقيمة الإسمية في الأسفل درهم واحد، فهي مركبة من النقرة الأصيلية 100%. أما الحافة مسننة كما قلت، الحافة مسننة ستريي، وسكت بباريس العاصمة الفرنسية. والثمن يا إخواني لكي لا أطيل عليكم، ما نطولوش عليكم الفيديو، الثمن على حسب حالة العملة، دائما على حسب حالة العملة. العملة خاصها تكون نقية، الكتابة واضحة، الصورة، كل ما كانت الحالة ديالها مزيانة كتساوي الثمن.
ويبدأ ثمن هذه العملة من 39 درهم حتى 60 درهم حتى 129 درهم، من 39 درهم حتى 129 درهم. وفي مواقع أخرى كتساوي 60 أورو. 12,000 ريال. ونتمنى أن ينال إعجابكم هذا الفيديو، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله.